بنتي اسمها بن اسماعيل ايمان، تسكن في بني مسوس. خرجت من الدار le 31 اوت على 4 تاع العشيه. السبه هي الاولى كانت التليفون تاعها، غلط، ما كانش عندها تليفون. كانت قاعدة في الدار، جازت بنتها، يماها، جازت يماها صابتها في التليفون، تكتب هكذا دير اسمه. قالت لها: يا بنتي اعطيني التليفون نشوف، اعطيني نشوف التليفون. طفله بدات تفاصي، يماها تشك توسوس، علاش واش تفاصي؟ قالت لها: علاش تفاصي؟ قلت لك اعطيني التليفون تفاصي. eh ben تزعفت يماها، ضربتها، حكمتها ضربتها هكذا بسقله ولا ما عرفتش كيش دارت لها، انا ما كنتش قدامها. طلع خوها بدا حكم التليفون، بدا يحوس. واش découvra في التليفون، في les réseaux sociaux، بلي كانت تكتب un jeune ولاد يعيش في بوليده، في بليده، بلي كانت تهضر معاه. جا وليدي عيط له، قال له: يا ودي انا صبنا كنت connecté مع اختي. قال له: صح كنت connecté، وراهي؟ قال له: راه كانت معايا في Bonne Pensée، jardin Bonne Pensée هذا كارميل، تلاقى بها، راهي هنا. قالت له، سقسات un jeune، demandات له unité، عيطت له جا. قالت له: راني هربت من الدار وراني قاعدة في ال jardin Bonne Pensée هدايا. جا: واش بيك؟ واش كاين؟ قالت له: يا ودي انايا كرهت منا ومنا وراني هربت من الدار. جا هو قال لها: واش بيك؟ هو حكى لكم هكا؟ هو حكى. جا هو قال لها: واش بيك مهبوله؟ كيفاش انت هاكي عند شحال عندك دراهم؟ قالت له: عندي 100,000 ولا 150. قالها: شوفي، هاكي دراهم، هاكي 200 وزيد لك 200 وروحي حكمي طاكسي ولا داركم. مهبوله، خاف، ت paniqua، قال لها: وروحي. جات هي على حسابه ناضت زعفت راحت. كي راحت، كيفاش عرفنا هذا الشيء؟ كاميرا تاع حانوت جبد لنا كاميرا وشفتها باللي تتمشى هي وياه في هذيك jardin Bonne Pensée. Donc عند la preuve c'est que كان صح هو، سما واش هدر صح. لحقت البليده، عيطنا للولد جا، ياك هكذا جا. قلت له: راه الطفل كيفاش؟ قال لي: يا عمو هاي بنتك واش دارت، جات لهنا منا هذه، وراهي؟ كيفاش؟ شوف ما كاش، ما على باليش وين راحت. وانا وليت كي المهبول، وليت نحوس في هذوك les jardins، روح منا، ما كاش، طفله disparue. سما ممكن توريها لنا البنت تاعك، توريها في الكاميرا تشوف. قلت لنا شحال في عمرها؟ 19 سنه. كيفاش لحقت ليه؟ صبت les discussions قدم معاه، تهضر معاه وهو ي promet لها عفايس اللي ما je suis sûr بلي ما دارهمش. ومن بعد كي بديت نلحق في les discussions كدا، صبت بلي الطفلة قبل ما مور ما راحت ليه وكدا bloquاها، تما كان على بالو السيد واش راهو يدير. ومن بعد انا كي لحقت ليه وسقسيت وكذا باش لحقت ليه، بدا يعطينا des informations، كذب علينا. par exemple قال لنا بلي انا جات عطيت لها دراهم وراحت. ومن بعد موراها découvrيت بلي الولد capable، je suis sûr بلي شافها وعلى بالو، capable بلي هو وي guider فيها à peu près وين تروح وين كدا. عطينا عندها تليفون. كي لحقت القسنطينه شافوها في ال dortoir هذاك بلي عندها تليفون وعندها دراهم ما ي charger فيه وكدايا. وهي كي خرجت منا باش لحقت البليده ما عندهاش تليفون. la preuve كي لحقت البليده سقسات واحد ناس الخير، عيط لي وهضرت معاه، قال لي جات جايزه، قالت لي اعطيني unité. تما découvrيت بلي طفله منا للتم البليده ما عندهاش. كي لحقت البليده و découvrيت انا بلي هو اللي كان يهضر معاها، باش فقت بلي هو اللي capable عطالها تليفون، عطالها دراهم، وقعد ي guider فيها من البعيد بلا ما يلحق ليها. وعفسه اللي صوتيتها انايا، هذا الولد بلال عارب، بلال يسكن في بليده في ولاد يعيش. découvrيت بلي هاد الولد ça fait longtemps، عندها قريب دوكا 2 ans ولا 3 ans كانت تهضر معاه. déjà كان في عمرها 16 هذاك الوقت واقيلا ولا 17. هضرت معاه، قلت له: يا ودي الطفلة في عمرها 16 سنة 17 سنه، ما تهضرش معاها، اي طفله صغيره، capable نشكي بك ندخلك للحبس، اي mineure. بدا يقول لنا لا لا وكدايا ومنا، هضر مع باباها كيف كيف. ومن بعد خلاص نسينا هذيك الحكايه. موراها زدت découvrيت هذه الضربة كي خرجت بلي هو سببها. قلت له: puisque انت راك تخدم، بديت راك تقول نخدم وراك هدايا، علاش ما دنيتش؟ علاه؟ ياك الراجل كي يبدا يخدم يبدا ايه، وعلاه؟ إيه. هو يهدر معايا clairement باللي انايا راني comme si زعما راني contacté مع البنات، نضل نقصر زعما شغل حاجة عندي normale. هذه فاش زعلت تسمى ما كفاش، راك زيد تقول لي بلي انا كنت نتمسخر.